الوغ السلام عليكم. السلام عليكم الشباب، لاباس عليكم بخير؟ صحة لاباس. ان شاء الله اليوم غادي نكملوا البروجي ديالنا. كنا بدينا لي زارماتور ديالنا اللي كنا اخر مره بقينا في بيزون غرين. دونك حنا باقي هنا اون فونداسيون. كنا حسبنا لي سيميل داكوغ، ومن بعد دوزنا حسبنا لي بوطو P1 P2 P3 وبيان سور حسبنا لي سيميل فيلونت. درنا فيهم واحد ليكزامبل 3 دي زيكزامبل ومشينا لي زونغرين حسبنا فيهم جوج ديال لي زونغرين. داكوغ، نمشيو دابا لو بلان ديالنا. هو هذا. دونك نشوفوا شنو عندنا في هذا لو بلان هذا. واش خصنا نخدموا شنو عندنا. الوغ لو بلان ديالنا اكتيفار جونا. دونك كنا شنو لي زاماتور ديالنا. الوغ اتون كنا اوكي. هنايا كنا بقينا فاش بقينا في لي زونغرين في الاكس 2 الاكس سي والاكس 2 سي دي. داكوغ. دونك كنا حسبنا الشيبونا في الكادر لي بانغل. علاش؟ لان كنا شفنا في البلان ديالنا عندنا بيان سور لي زارماتور. دونك لي زونغرين عندنا فيهم supérieur, les armatures longitudinales supérieures, les armatures longitudinales inférieures. On a le cadre, on a les pingles. Donc, نمشيو دابا نشوفوا في لو بلان ديالنا شي اوفراج اخر نعاودو نحسبوه. داكوغ، نشوفوا شي اوفراج. دونك لي زونغرين حنا فين كنا فونداسيون. داكوغ، حسبنا لي سيميل، حسبنا لي بوطو، حسبنا لي زونغرين. نمشيو دابا نشوفوا شي فوال من هاد الفوالات هادو فوال. داكوغ. دونك نحلو هنا نديرو واحد التيب ديال الفوال. الوغ نديرو شنو صنعنا لي فوتو. درنا 3 4 زونغرين. نديرو 5. نديرو هنا 5. نمشيو هنا نديرو لي فوال. داكوغ. لي فوال. الوغ نحاولو نكبرو هاد بارتي. ناخدو هكا نسونطريوها لي فوال. نديرو اون غراف. نزيدو شويه لي فوال. داكوغ. Les voiles sont des murs en béton armé. Les voiles en fondation, bien sûr, donc les voiles. C'est bon. Alors les voiles. Alors, voile. الفوال نمشيو نشوفو شنو عندنا بعدا لي زارماتور في الفوال كي دايرين. نشوفو لاكوب ديالو شنو فيه. الفوال عندنا فيه دوبل ناب. فيت اتونسيون، عندنا هنا دوبل ناب. الفوال ديالنا فيه دوبل ناب وفيه دي بانغل. ها هما هادو. وعندنا هنا واحد لي زارماتور ديالنا دايرين هنايا. دونك عندنا واحد لي زيكار. داكوغ. عندنا تيبقى لنا نشوفو لا هوتور ديال هاد لي باغ شحال اسباسمون هنا بيناتهم. دونك عندنا دوبل ناب، عندنا فيهم فيرتيكال اوريزونتال، عندنا دوبل ناب وحده غوش وحده دغوات. داكوغ. دونك يكونوا دوبل بحال. دونك حنا نديروه في واحد فوا نديرو فوا دو. فانا نحسبو وحده ناب وحده ونحسبو فوا دو. دونك عندنا الفيرتيكال اوريزونتال. هنا لي زارماتور هنا فيرتيكال. هنا فيرتيكال. الوغ فيرتيكال. هنا اوريزونتال. الوغ عندنا هاد جوج هادو فيرتيكال اوريزونتال. الفيرتيكال نشوفوا شحال لا لونغور ديالهم شحال لنا. قلنا غنديروا هنا جوج دو وهنا دو. علاش قلنا جوج؟ لان دوبل ناب سي با اون سول ناب. حنا نحسبوا اون سول ناب ولكن غنديروا دو. داكوغ. دوبل ناب ها نسونطريوهم نزيدو. الوغ درنا دوبل ناب. دونك شنو عندنا؟ خصنا نشوفوا لي تيب دي زارماتور. نوض او تيب دي زارماتور. نو ما عرفوش. نشوفوا تيب ديال لي زارماتور. شنو هما لي زارماتور عطينا هنا في الفيرتيكال؟ عطينا تي 10 اسباسمون 15. دونك هنايا هنا في هاد لابارتي هادي نديرو لي زارماتور هنا تي 10 تي
10 d'accord T10 والتحت عندي في الفيرتيكال اوريزونتال عندي T8 عندي T8 T8 alors عندي T10 وعندي T8 donc عندي T10 T8 غادي ندير اون غرا نكتبو هنا donc عندي T10 و T8 كيبقى ليا لو نومبر اون encore ديفلوبي نشوفو لو نومبر شحال نلقاو لو نومبر شحال قلنا لو نومبر شحال عندي من برا شحال عندي من برا نشوفوا غادي نمشيو نشوفوا قلنا فيرتيكال نمشيو لو بلان ديالنا لان كاع السباسمون ديالهم بحال السباسمون 15 سباسمون 15 نمشيو لنا الفوال نورمال الفوال احسن بدا شنو الفوال نعطيو هذا الفوال الاولاني هذا اكس 1 ا سي اكس 1 ا سي ديجا نديرو لنا الباسمون ديالو اكس 1 اكس 1 سلاش ا تيري سي axe 1C. Alors, axe 1C, on va. C'est bon. Axe 1C, il est combien? Donc, l'axe 1C fait vertical horizontal. Maintenant, نشوفوا le nombre. باش تلقى le nombre ديال الفيرتيكال خصني نشوف لا كوتاسيون من داخل داخل. ندير لا كوتاسيون من داخل داخل البوطو هنا البوطو هي هذه 261. دونك 261 سباس محور لنا 15. غادي نجي لهنا غادي ندير هنا جوج ندير إيكال ندير واحد القوس 261 مقسومة على 0.15 جو فيرم هذاك سميتو بلس 1 سي بون شنو عطاني اونطري عطاتني تقريبا شي 18 برا 18 برا دونك هنايا غادي تولي نزيدوها الماجوريوها تولي تقريبا 18 او لا 18 برا 18 ما غاديناش وحده 18 بار بالنسبه للفيرتيكال غادي نمشيو هنا للفيرتيكال بالنسبه للفيرتيكال غادي نمشيو نشوفو الفيرتيكال شنو عندنا فيه الفيرتيكال شحال الاسباسمون ديالو شحال الاسباسمون الفيرتيكال الاسباسمون بيناتهم حتى هما الفيرتيكال الاسباسمون بيناتهم حتى هما 15 ديال تي 8 و 15 ولكن خصنا نشوفو شحال لاوتور ديال الميور لاوتور كنا خدينا لاوتور 3 متر داكوغ 3 متر دونك غادي نديرو هنا إيكال غنفتحو القوس نديرو 3 متر 3 divisé par 0,15 je ferme هذا plus 1 donc عندي 21 بار c'est bon 21 بار donc alors عندي 21 بار d'accord المهم قلنا d'accord alors alors خصنا دابا اللونغور ديفلوبي ديال الفيرتيكال واخا سيدي باش تبان معايا نمشيو للميور ديالنا هذا الميور ديالنا خصنا حنا الفيرتيكال لي بار فيرتيكال خصنا لونغور ولا مشينا نمشيو لهنا لي بار فيرتيكال عندي نورمالمون عندي من الفوق من هنا حتى لهنايا عندي 3 متر بلس 3 متر بلس عندي 25 موان 5 هي 20 هي 3 متر 20 وغادي ندور هنايا بواحد ليكار 18 فوا متر دونك غادي ندير هنا إيكال اون غادي ديفلوبي إيكال وغادي نديرو 3 20 بلس بحال القوس وغادي نديرو شحال قلنا غادي نديرو 18 فوا لو ديامتر اللي هو الحديد ديال 10 0 18 ستو القوس ديالنا ونديرو اونطري عطاتنا 33 18 سنتيمتر بلس داكوغ ماشي مشكل هنا 18 كي بلس لان الطويله ما نديتش
donc c'est ce qu'on serait même chez 50, 50. Pas 18. 18, 50. 50. 3, 7. Bien 3, 7. Donc, نلقينا هنا 3, 7. Alors, نشوفوا دابا longueur développée ديال هنا ديال l'horizontal. غنشوفوا شحال حنا الطون شحال لنا قلنا قلنا جوج. ملي كنمشيو هنا كنشوفوا شحال عندي جوج 61. دونك عندي جوج فاصلة 61 ياك بلوس يكون عندي بيان سور يكون كروشي عندي شحال فيه هو 15 بلوس 0.30 في الكروشي داكوغ نشوفو جناب تعطينا جوج 91. الوغ هنا لقينا هادو تيبقى ليا لي زيبانغل. عندي هانتوما شوفوا هنا عندي لي زيبانغل عندي هنايا شي داخل الميور هما لي زيبانغل هما زيبانغل. دونك عندي الميور فيه 15 دونك تقريبا يكون فيهم نتاما هنا 15 بلس 5 بلس 6 دونك غناخدو هنايا épingle داكوغ. عندي تي 8 عندي انا عندي تي 8 سي بون. عندي تي 8 عندي تي 8 عندي بيان سور عندي جوج. لا سي با جوج مون لاصقين. نشوفو شحال ندير من النومبر ديالهم هنا. épingle les épingles عندي les épingles 1 2 3 4 5 6 fois يكون واحد الاسباس بيناتهم كل برا. شحال قلنا من برا هنا 18 فيرتيكال عندي 18. هنايا غادي نديرو 1 هنا غادي نديرو شحال قلنا 6 شحال قلنا 1 2 3 4 5 6 تقريبا 6 ولكن ما حسبناش حنا 6 شحال بيناتهم 6 هنا 3 ديفيزي بار شحال من برا عندنا 21 برا نقسمو على لا موتي 21 دونك عندنا 10 تقريبا شي 10 يعني تكون عندنا 10 épingles فوا هادي 10 فوا عندنا 18 10 فوا 18 10 فوا 18 يعني le nombre égal c'est 10 fois 18 عندنا 180 épingles هذاك المهم. Voilà. Donc longueur ديالو سي 15 نديرو حنا 12 نديرو 12 سنتيمتر بلس بلس 5 ولا 4 بلس 5 ولا 6 نحسبو 6 انا كاين داك الكروشي بلس 12 بير دونك 0.12 بلس 0.12 عطينا تقريبا فيهم شي 24. سي بون alors non comme ça c'est bon هادي non non مزيان. دابا تنمشي شنو بقى ليا نحسب لي زارماسيون عندي ديال 10 نحطهم هنا جو مي ايكال غنضرب جوج فوا 18 فوا هادي هنا غنمشيو عاوتاني هنايا غندير فاش هذا ديال 8 هنا ايكال غنضرب جوج فوا 21 فوا هادي ابخي غندير عاوتاني 8 غندير ايكال وغنضرب هادي فوا 180 فوا جوج هادي دونك هاهي عطاتني لي زارماسيون ديال هذاك ديال هاد سميتو. هنا كيفاش درنا باش حسبنا هاد 180 عندي شحال عندي 3 متر فهمتي عندي ليسباسمون بينات كل وحده عندي ديك 15 دونك 30 باش نشوف الا حسبنا كيفاش درنا ب 10 الا درنا 3 متر مقسومه على 30 سنتيم نسمتو هادي باش تبان لي شنو درنا. لا نقول شنو درنا نديرو قوس 3 هنا ديفيزي بار شحال 30 سنتيمتر 0.30 لان ما بين وحده 30 سنتيمتر ونسد
فوا 18 اللي هي ديال لي باغ كل برات عطاتني 180 باش نقلو عليها. نحاولوا دابا نعاودوا شي واحد اخر اللي حداه ونشوفوا كيفاش غنديروا دونك شنو كنا درنا. ها نتوما دابا نمشيو اللي حداه الفوال اللي حداه مثلا هذا الفوال سي بون. الوغ هنا في كروشاج هنا صافي نجي كروشا مع البوطو دخلنا لاكس نورمالمون كنت ناخدو الطول ديال هادو باش يدخلو الكروشا ولينا هاد مع الكروشا مع حدود البوطو ثلاثة. هنا درنا هنا 61 باش نشوف الطول ديال لونغور ديفلوبي ديال البارات هوريزونتال. هوريزونتال خصو يتكروشاو هنا هادي دونك أكثر من 61. شحال ندير خصنا ناخدو 3 1 باش يدخل ليا وسط لاكس 3 0 1 3 0 1 فوالا. هنايا راه درنا اونتر اكس لان خصو يتكروشا داك الفوار خصو يتكروشا ليا مع البوطو ماشي يجي غير محطوط حداه باش ما يطيحش سي بون. دونك نمشيو لاكس حدا غادي نكوبيو هاد لابارتي كامله كوبيي نكوليوها كومسا نكولي غنموديفيو هانتوما نكوبي كولي نمشيو هنا شنو سي دي غادي ندير هنا غادي نحيد هاد سي غادي ندير هنا سي دي داكوغ سي دي اونتري سي دي. الله اكبر عندنا فيرتيكال هوريزونتال ترانجل تا هو بحال عندنا جوج دوبل ناب تيبقى لي هنا شحال لونغور ديفلوبي نشوف شحال عندنا لونغور ديال شحال عندنا هي اونتر اكس عندي 3 24 صافي. هادي نمشي ديريكتومون هنا جو شونج هنا نشوف درنا 3 3 24 3 24 هنا كذلك نمشي هنايا وليو دو نمشي فيرتيكال لونغور ديفلوبي هذا ما تبدلش هنا لا تبدل. هنا شنو ندير فيرتيكال لا الفيرتيكال ما تبدلش نوع لي زارماتور نخدم هنا جوج 61 هي ديك هي صح. هنا غادي نموديفيو هنا شنو هنا 3 24 030 كونشيت هنا 3 متر ما بدلناش 3 متر سلكان ما بدلناش 3 متر ما يتبدلش داكوغ ما يتبدلوش سي بون. نمشيو لاكس اللي حدا تا هو هذا لاكس اللي حدا دي او. دونك غادي نشد هاد لابارتي ندير كوبيي هادي كوبيي غنكولي هنا كولي سي بون. الوغ كوبي كولي هنا اش غادي ندير نفس نشوف ديما تندير كنموديفي غير نتوما شوف شنو تنموديفي لاحظ معايا باش نبقاو باش تعرفوا شنو نموديفي. هنا رجعنا لاحظ هنايا هنا تنبدلو غير الكوتاسيون غير الطول هاد الكوتاسيون هي هادي دونك عندي 3 20 بلاتي لا هوتور فيرتيكال لا هوتور ما غيتبدلش يبقى عندنا نفس الفيرتيكال 18 كاملين. نشوف هنا الفيرتيكال شنو تبدل هنا الفيرتيكال خلينا النومبر دي زارماتور الفيرتيكال نو علاش درنا 3 ندير فيرتيكال فوالا يعني بدلنا الطول بدل الطول هنا غنبدلو الطول نشوف شنو عندي هنا عندي جوج 302 هنا 302 اونتري هنايا هو 2 ما تبدلش هنا غيتبدل 302 هنا 302 هنا ما يتبدلش عشان 3 متر لا هوتور صافي هادشي تيتبدل تنبدلو غير لا هوتور ديال هادوك اونغرا هادي تا هي اونغرا هادي اونغرا سي بون. دابا تانيا كيفاش نحسبو الفوال ديالنا. إلا كان عندكم دي كيسيون شي حاجه حاولوا تتصلوا بيا وانا غنجي نشرح لكم. دونك عندنا لي فوال دابا غنمشيو لهاد الداله لا دال كيفاش نحسبوا دابا الفوالات راه ديروا نفس الميثود دير كوبي كولي خاص تبدل. نمشيو دابا لا دال هاد لا دال هادي الفونداسيون برومي دال اللي فيها لي بيستور ديال كان نكتبوا الحديد ديالها شوفوا واش من حديد فيها ها هو الحديد اللي فيها شوف هنا اول حتى 8 ليسباسمون 20 شوفوا لا سيرفاس نشوف
دونك هنايا لي زارماتور ديال نادال. الوغ دابا غنحسبو نادال دو فورم، لي زارماتور ديال نادال دو باش نساويو هاد الحسابة باش كلها فيها تقريبا 20. هنا غادي نديرو 6، نديرو 6. نادال هنا نادال دو فورم، نادال دو فورم سي بون. أول دال عندنا الصوصة عطيوها لا كولور جون باش نعرفو. هنا لي زارماتور ما درناش، يمكن صافي متدارش صافي ماشي مشكل. دونك عندنا لا دال دو فورم. الوغ لا دال دو فورم شنو عندي فيها واحد اتجاه بحال قلتي اكس يغريك، نسميو ا اكس ا اكس والA Y AX والA Y الاتجاه الA Y. سي بون عندنا الAX والA Y، الAX والA Y. نشوفو التيب اللي عطاونا لي زارماتور شحال نديرو نومبر. بيان سور هنا نديرو وحدة، نومبر هنا وحدة. غادي نشوفو نومبر لي زارماتور. هنا كاين تي 8 عندنا، هنا شنو عندي هو كادرياج. عندي تي 8 عندنا ليسباسمون 20، تي 8 ليسباسمون 20. دونك هنا type T8, T8, ici aussi T8, T8. Bien sûr, عندنا شنو قلنا؟ عندنا l'espacement 20. Donc, باش نلقى l'espacement ناخذ لا كوتاسيون ديال الدار AX. ناخذ الاتجاه هذا شحال عندي كوتاسيون؟ عندي هذا هو الإكس 49 49. الجهة الأخرى عندي 10 واخا. غادي نجي هنا غادي ندير شحال النومبر؟ غادي ندير إيكال عندي 9 فاصلة 48. ندير إيكال ناقص 9 فاصلة 48 divisé par 0,20. Ensuite je fais plus 1 entre هنا لتحت كوبيي انكوليها كولي. هنا اش غادي ندير؟ غادي ندير هنا مانيش غندير 10، غندير 10 متر في الاتجاه الاخر في الإيكغيك. صافي عندي 51 بارة. كيبقى لي لونغور تناخذ هذيك 9، هاد لا لونغور هادي عندي هنا ندير إيكال ناخذ 9 48 تنزيد ليها 20 0,20 كروشي سو فورم ديال ال. وهنايا جو برون 10 يعني 10 متر بلس 0,20. داكوغ كنزيد 10 تيبقى عندي سو فورم دان كروشي. داكوغ الوغ تيبقى لي دابا صافي تيبقى نحط هنا لي زارماتور ديالي. نقدر نجليسي غير بهادي، نجليسي بهادي داكوغ نجليسي هكذا. دونك هنايا انا راني لقيت لي زارماتور ديال دو فورم. دونك عندي لي زارماتور ديالي هادو. دونك نحاول نوقع باش نسونطريهم هنا اوسي نسونطر هادو. الوغ شنو ما فهمتوش شي حاجه نكتب لكم اتصلوا بيا نشرح لكم. الوغ عندي مزيان سي بون هنا تي 8 صافي سي بون. دونك نشوف واش ما عنديش نحسبو هنا. حسبنا الكادرياج ديالنا مزيان تيدور كامل. عندنا لي بوطو سيركولير حسبناهم لي سامل. داكوغ دونك الفونداسيون مبقى لي فيها حتى حاجه. دونك حنا اوني مزيان دابا. داكوغ حسبنا لي زونغرين، حسبنا لي فوال، حسبنا لا دال دو فون. بيان سور هنايا نحاولوا نجمعوا التوتال ديال هاد لي دو هادو ونزيدوا لهم. الوغ هنا نشوف كيفاش حسبنا. حسبنا هادو ما زدناش فيهم ما روبورتيناش هادو. دونك نحاولوا نجمعوا كاع هادشي كامل ونشوفوا شحال عندي ديال لي زارماتور كامل هنايا. دونك غادي نكوبي هذيك لابارتي هادي لابارتي هنا كوبيي وغادي نحطها فين؟ نحطها في لونغور ديفلوبي نورمالمون لونغور ديفلوبي. نبوزي هنا لونغور ديفلوبي ici هنا non فيزيون هادي. 19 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
نعاودو نرجعو هنا نجمع لو توتال ا روبورتي كوبيي نجي هنا ندير كولي سي بون دونك هنا ما عندي والو صافي مزيان وليدي زيرو دونك خصني نجمع لي توتال نعمرهم هنا لي توتال ديال كل واحد ندير نطلع حتى لهنا ندير لبرا باش نستوعب بونك دونك نجمعو 6 نجمع هنا ندير لا صوم ديالي 6 غنمشيو عاوتاني ل 8 نبدا من هنا 8 بالضبط نهبط حتى لهنا على باسي هنا اونطخي غنمشي ل 10 10 ندير لا صوم ديالي 10 نمشي ل 12 12 ندير اونطخي نمشي ل 14 نمشي ل 14 يمكن ما كاين والو دونك فوالا نديرو اونطخي 16 ما كاين والو ناخدو هادو لي فوا الوغ نديرو هنا ايكال غنديرو هنا ايكال نضربو هادي فوا كوفيسيون اونطخي هنا هنا ما نديروش زيرو هنا سي با زيرو هنا غادي نضغطو هادي في هادي نديرو ايكال هادي فوا هادي اونطخي ايكال هادي فوا هادي اونطخي هنا شوف ندير ايكال نديرو 23 فوا سي بون عاوتاني هنا ما عنديش مزيان دونك دابا غادي نشوفو شنو كان عندي مروبورتي نمشي لاباج اللي قبل منا لاباج اللي قبل منا عندنا با روبورتي عندي هادي فوالا غادي نجي هنا غادي ندير ايكال وغنمشي نشوف سي بون هي خرجت هنا ندير هنا هادي بلوس هادي اونطري سي بون نمشي عاوتاني هنا ندير ايكال دونك شنو هذا الحديد ديالها ديال 8 نمشي لي زارماتور ديال 8 ما عندي والو نمشي عاوتاني ل 10 ما عندي زيرو دونك غادي تكون عندي هنا هادي ديال ايكال غندير هادي بلوس زيرو هنا عاوتاني عندنا 10 ندير ايكال غنطلع هنا نمشي نشوف لي زارماتور اللي عندي هنا 10 ما عنديش 10 كاع ما عنديش 10 ما عندي حتى شي حاجه دونك 12 10 ما عنديش ندير فيها زيرو دونك عندي زيرو هنا زيرو جو مي زيرو غادي ندير هنا ايكال وغندير هادي بلوس هادي واخا نمشيو نشوفو 12 ايكال 12 ايكال نمشي ل 12 هي عندي هادي 84 48 مزيان 48 دونك هنا ندير ايكال نجمع 21 بلوس هادي جو عندي الكيلويت هادو نمشي هنا 14 ايكال نشوف واش عندي حاجه في 14 هي عندي تقريبا 500 وشي حاجه ندير اونطري سي بون مزيان ها هي الراس عمرات نجي هنا ايكال نمشي نشوف 16 واش عندي فوالا عندي هادي 16 عندي اوفيرمون هنا عندي زيرو 20 ما عنديش ندير زيرو ما عنديش هنا زيرو هنا زيرو داكوغ دونك هنايا حنا راه حسبنا لي زارماتور ا روبورتي سي بون لي زارماتور ا روبورتي attends je vais essayer de درنا
باش يبان لي شنو درنا نضيف. Alors, c'est bon. Non. Voilà. دونك هنا راه باين الطابلو كامل. افهم نشوفو دابا اليوم تقريبا تي 8 تي 6 هانتوما تي 6 وصلنا 88 كيلو. ليش نكبرهم واضح باش لكم ليماج تاع الزوم كيتحرك. دونك وصلنا بريسك هنا وصلنا اليوم وصلنا ل 88 كيلو. 6 الاش 8 وصلنا 627 الاش 10 يعني الهوطا ديرونس 10 300 و سميتو 32 الاش 12 70 والاش 14 513 والاش 16 187. دونك تنتمنوا تكونوا استفدتوا في هذه الحصه هذه، وان شاء الله الحصه الجايه نحاول نزيدوا نتقدموا شويه ونكملوا نطلعوا صافي. يلا تبارك الله عليكم، وحتى الحصه الجايه ان شاء الله ونعاودوا نزيدوا في هذا الدرس. يلا على خير، السلام عليكم.